السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هاد البرودويات هادو ما كيخطاونيش. غادي يبان لكم غير من الصوت ديالي انني راه قرجت مجروحه ومروحه. المهم الله يغفر في الذنوب وصافي. اول حاجه نبغي نشاركها معكم، وديما هذه ما كتخطانيش. هاد غافينزاغا هذه كديريها غير واحد جوج قطرات هكايا وكديريها في الماء السخون، اولا كديريها مع الحليب، اولا تشدي غير جوج قطيرات هكايا كديرهم مورا ودنيك وهكا قدام نيفك هكايا وفي العنق ديالك. المهم باش انه يتسرح لك التنفس في العنق ديالك. المهم هادو لي زويل اسونسيال. المهم هذه غافينزاها ها هي كتلقيها في لا فارماسي، كتمشي كتاخديها تمايا. المهم هانتوما شوفوا فين وصلت فيها، وخصوصا دابا البرد كنحتاجوها. المهم وصلت هنايا. هذا الخط هذا زوينه والله الا هي اللي نفعتني، غير انها باش تسرح لك التنفس. هذه زوينه. فابوريب هذه كدهني بها الصدر ديالك، كديري غير شويه هكايا تقريبا عشقه صغيره وكدهني هذا كدهني الصدر ديالك. باش انك فاش كتكحبي من ما تتكونيش تكحبي ديك الكحبه اللي ما كتقدريش حتى انك ديك تكحي. المهم هذا كيساعد. المهم هانتوما هي فين وصلت فيه. المهم حتى هو ما كيخرجني هادو بجوج. خصوصا غير فاش كيضربنا البرد، وخصوصا هاد الوقيته هادي كنحتاجوهم، وانا ديما هما اللي كنستعمل. يا ربي يعجبوكم.